Classe A كي تعاود لها كاع la suspension حيبقى لك واحد التقربيع خفيف. المشكل سهل، تبع الفيديو تعرف. حنا طلعناها في ال pont élévateur. المشكل تاني اللي عنده ال client هدايا كي يبدل les vitesses يسمع تقربيع. راه لقينا حنا بدلنا له support huit تاعو. على كل حال ساهل، فيه trois boulons تاع نجمه راه نحيناهم له. وهذا هو المشكل اللي قلت لكم عليه خاوتنا. ال support يخدم في الحفاري باش تعرفوا، وهذا ال support هذا اللي في الموتور راه يقربع بزاف بزاف في ال classe A. وعلى كل حال عنده les amortisseurs عاودناهم له في ال sachet. ننصحكم بال sachet، ما نقول لكم يا اخي بيرشتاين كايابا، بصح دوكا في الجزائر نحكي لكم في الجزائر ننصحكم بال sachet. على كل حال رانا خدمناه له وعاودنا له تاني soufflet carbone. احنا هنا نعاود نمونطولو كاع boulons تاعنا. بزاف ناس يدخلوا تورنيفيس في وسط l'étrier هنايا، لا كيما هاك في les axes صاي خاص جات نشا هنايا يطلع على les axes على l'étrier هنايا، نمشي على patte l'étrier هنا على patte l'étrier وزير الكارطون تاعك. هنا رجعنا للجراره وراح نمونطولو boulon 17، ماشي clé spéciale فيهم ساهله، كاين les Mercedes يجو فيهم clé spéciale. على كل حال حنا هنا حبينا ندير مونطو ب clé dynamométrique، بصح ننصحكم في la suspension ما تزيرش ب clé dynamométrique غير اذا كانت l'auto جديدة يعني تاع 60 mille ولا، parce que دير حسابك باش تخدم على clé dynamométrique لازم يكون ال boulon مليح، يعني ما زادش عراض، وال fixation وين يجي ال boulon مليحة تاني.